Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bien, j'ai comme une nouvelle vidéo. Qu'est-ce qu'il faut apprendre aux enfants pendant le confinement? Le confinement هو الحجر الصحي. قبل ما نبدا لو سوجي تاعي دعموني بالاشتراك وباللايك وشاهدوا الفيديو بارطاجيه لو ماكسيموم باش تعمل فائده. بون اسكو ولدك ولا بنتك اسكو فهمتيه شرا صاري؟ علاش راك قاعد في الدار؟ بوز لوي لا كيسيون، قول له pourquoi on est à la maison. قبل ما كاين بزاف الامهات اللي عمرها ما تخيلت روحها تهضر مع ولدها كيما واحد كبير، اما اللي لك من اليوم من ضروك تعلمي تهضري معاه على اساس واحد كبير. حبسونا من هذوك الهضره تاع الغراوينيتو. هضري معاه، شوف ابارتير دو 2 ans غوريا تنجمي تهضري معاه كوم سي سي ان غران. علميه يكون مسؤول. كي تهضري معاه كوم ان غران بروحه يقول واه راني كبير، يحس بالمسؤوليه، يحس باللي ما راهي تهضر معاه كيما واحد كبير. ما تستغزريش عقله. مادام كي تقولي ولدي ما يفهمش غادي يولي ما يفهمش، مادام كي تقولي ولدي صغير يقعد صغير، مادام كي تقولي ولدي كبير غادي يكبر في عقله. كل شيء في لا بسيكولوجي دو لونفون. بون جمعي ولدك ولا بنتك، لا كان عمرك ما جمعتي معليش جمعيه وسقسيه، قوله ولدي باين سقسيك اسكو راك عارف علاش بكوني على ميزون شرح صاري؟ يقولك غادي يقولك كورونا فيروس. عارف شنو كورونا فيروس؟ علاش اللي قلنا نديرو؟ يقولك لا مانيش عارف. بون الحاجه الاولى اللي قلنا نعلمه ما تعطيش مصطلحات كبيره، عطيه مصطلحات على حسابه. كورونا فيروس ولدي سموه كورونا، كيما انت سموك محمد، كيما انت سموك فاتحه اكسيتيرا. كورونا فيروس سي ان نو، اسمه سموه لو كورونا فيروس. كاينين بزاف لي فيروس، بصح هذا الفيروس عرفناه بزاف. علاش عرفناه بزاف؟ باسكو ينتشر بالخف، هذا هو المشكل تاعه، ومشي اي انسان ينجم يحتمله. ولدي لي فيروس على بالك بلي ما نشوفوهمش، قادر في يدك راه كاين دروك ان فيروس ماكش تشوف فيه. الوغ المشكله تاع في هذا الفيروس كي يدخل الجسم تاعك يمرضك. كي يقول مرضك ماشي تجيك اون سامبل غريب، وعيه، حسيه بخطوره الوضع، فهميه باش يحرز روحه. الوغ ماشي اون سامبل غريب، نو، غادي يتحكمك اون فورت غريب، غادي يدخل لك الجهاز التنفسي، ما توليش تنجم تتنهد، غادي تجيك تقول واحد راه مصوتك، غادي يجوك بزاف الاعراض، غادي وكاينه حاجه واحده اخرى تنجم انت تنقله لبوك وتنقله لامك وتنقله لجداتك اكسيتيرا. الوغ يفو فيغ اتونسيون. يقولك يا ماما يو شنديرو هذه اللي خاصني نوصل لها. شوف ولدي، الحاجه الاولى اون دوا با سورتير، اللي قاله ما يخرج هو مقتنع باللي ما نخرجش، ولا كان خرج يحرز روحه. كي تفهميه يولي كي يخرج يحرز روحه. جو توش غيان، هذا السطح راه فيه قادر فيه لي فيروس مانيش نشوف فيهم. لا طابل فيها فيروس، ما على باليش انا لا شاز فيها فيروس. وحنا في حياتنا نتوشو بزاف صوالح بلا ما نحسو. الوغ في هذو الايام اللي قلنا نعسو يدينا. وكاينه حاجه واحده اخرى، واحد تشوفه يعطس بعد عليه دير ليدك، ما تخليش يعطس عليك، باسكو بزاف الناس اللي ما عندهمش هذو لي زابيتود ماشي موالفين دير ليدك دير اكسيتيرا، تبان لهم هذو صوالح دي فيتوليتي باش يعلموهم لولادهم، الوغ كو هذو صوالح نيسيسير. غادي ندير دي فيديو سبيسيال على كيسكي فو ابروندر او زونفون في الحياه اليوميه. تري بيان. الوغ ولدي شوف، باش نحمو رواحنا، الوغ شوف ديري له اون باسين وديري فيها حبه حلاوه من الفوق ولا السانوج ولا جلال، حاجه تطلع فوق الماء، وقولي له حط ليدك. كي حط ليده وقول له عاود رفدها، غادي يصيب هنايا هذاك حبه حلاوه ولا ديك الحاجه لصقت له في ليده، وقول له هذا هو الفيروس من توشو الصوالح. صاي هنا راكي ديري له في التجربه وراه يفهم علميا، راه يفهم. الوغ راك تشوف في هذا. الوغ هذو هما لي فيروس بصح ما نشوفوهمش. شنو اللي قدير؟ ديري له صابون ليكيد ولا حاجه ديريها له هنا في صبعه، وقولي له عاود دير ليدك في هذاك الماء. شي يديروا كاع هذوك يبعدوا، ما يطلعوش الصبعه، يبعدوا. علاش؟ صاي يقول هكا جي نيتوايي ميما، صاي ميما سون بروبر. شنو معناتها هذه التجربه؟ تعني باللي دائما اليديا فيهم لي فيروس، ودائما اللي قليل نغسل يديا توجور يفو سو لافي لي مان. ولدي تعرف كيش تغسل يديك؟ نوري لولدي كيش يغسل يديه، ماشي هكا غسلت يديا. ريغارد، هنا كاين لي فيروس، هنا كاين لي فيروس، هنا كاين لي فيروس بارتو، في الظفار كاين لي فيروس، نقصوا ظفارنا
هنا في لي بواني كاين لي فيروس هنا. الوغ كي نغسل يديا ماشي هكا غسلت يديا صاي، علموها لولادكم، سي تري امبورطون. ما تحسبوش رواحكم صاي راه يروح يغسل يديه في الروبيني صاي يغسلهم كوريكتومون، نو، علميه كوريكتومون كومون il se lave les mains كوريكتومون. ما ناكل نغسل اشاك فوا عينيا ما نتوشيهمش، هذه راكي تشرحي له كي دير لي داك هنا الفيروس راه في ليدي مانيش نشوف فيه، ندير ليدي في فمي ولا في سنيه دخل الفيروس في فمي، نديرها فيني في لا ميم شوز، نديرها في عيني يدخل لو فيروس، نجم نجي حتى الفيروس راه في ليدك دير لي هكا لو فيروس راه عندي. الوغ يفو فير اتونسيون. تري بيان. صاي نقيت يديا شاك فوا، صاي علميه باللي il nettoie les mains، يولي كي يجي يبغي ياكل حاجه الاولى اللي قاله يديرها يغسل يديه. انت غادي تتعبي يامات بصح من بعد غادي تريحي كاع حياتك، باسكو هذا المشكل تاع لي فيروس يخدم عليه كاع حياته، باسكو راهم يجوا من ليكول يروحوا ديريكتومون ياكلوا، ولي مامون نو فون با اتونسيون. الوغ هاد الصوالح اللي قلنا نهتموا بهم. علاش سمونا دي مامون؟ ديري الدور تاعك بيان كوم يلفو، ما تقوليش انا جو سوي مامون. اون مامون ماشي غير تولدي وتجيبي وسي تو، نو ça suffit pas. Il faut éduquer, il faut bien éduquer l'enfant. Très bien. علمتك يغسل يديه. حاجه الزوجه، شوف ولدي كون يدخل لك لو فيروس دير في بالك باللي دخل لو فيروس. كاين زوج كيما نقولوا حنا زوج تاع الطرق وين يهود لو فيروس. كاين يا اما يروح للجهاز الهضمي او بيان يروح للجهاز التنفسي. احنا ماذا بينا يروح للجهاز الهضمي ما يروحش للجهاز التنفسي، خاطر كون يروح للجهاز التنفسي غادي يضيق عليك لي بومون تاعك، تحسهم مزيرين. بالعيله عنيفه وبالعيله فمه وشوفي الا كان ينجم يتنهد، قول له تو بو ريسبيري، يقول لك لا ما نجمش نتنهد. الوغ هذا الشيء يصرى لك كي يدخل الفيروس في الريه تاعك، كي يدخل في الجهاز التنفسي تاعك غادي ما توليش تتنفس، غادي ما توليش تنوض، ما توليش تنجم. فهميه باللي سي تري دونجورو، ماشي اون غريب نورمال، باللي كاين اللي ما يتحملهاش، يفو فير اتونسيون. الوغ شنو ندير باش الفيروس من يدخل لي نقولوا دخل باغ اكزومبل بصح ما يروحش الجهاز التنفسي، يروح الجهاز الهضمي. شالي قلي ندير؟ الوغ كي يدخل هذا الفيروس يدخل لنا للحلق نحسوا بواحد الكحه، تقعد تجينا كحه. كي تحس كحه راهي جايتك بواغ دولو، شرب الماء شرب الماء شرب الماء شرب الماء بزاف حتى شدير هذاك الفيروس تهوده وين تهوده الجهاز الهضمي. كي تهوده الجهاز الهضمي يهود فاسيلمون مع الفضلات. بصح كون يروح تخليه ديك الكحه وتخليه في لاغورج تاعك وما تشربش الماء والحلق تاعك راه ناشف، وين يروح ديريكتومون الجهاز التنفسي ويبلع لك لا ريسبيراسيون تاعك. حنا عايشين بلا ريسبيراسيون. علميه يشرب الماء، il faut boire beaucoup d'eau régulièrement. صاي انت راكي هذه لا لوسون غادي تخدم عليك الدهر، ما غاديش هذيك الهضره تاع كل يوم صاي غادي تنقصيها على روحك. بصح تعبي او موان اون سيمين، عاودي فكري. الغريه ما غاديش تفكر، غاديش تقوليها لا خطره ويتفكر. تعقلش قلنا على لو فيروس، il faut boire beaucoup d'eau، شرب بزاف الماء، ما توشيش، غسل يديك سيمانه. صاي راه فاهمها كي عطيته لا باز، ما تخافيش كاع على ولدك، تخدم عليه كاع حياته. قلنا نشرب الماء، boire beaucoup d'eau. Non seulement l'eau مليح pour la santé, pour la digestion, pour c'est-à-dire l'eau, c'est-à-dire elle est très importante dans la vie. اللي قلنا نشربوا بزاف الماء صح. كي تشرب الماء بزاف تشرب يهود لك الجهاز الهضمي. تري بيان. وكاينه حاجه واحده اخرى اوسي عندنا، فهمي شهو جهاز المناعه. ولدي هذا الفيروس كي يدخل الجسم تاعنا غسلنا يدينا ودخل وشربنا الماء وروح للجهاز ولا فات فيه روح الجهاز التنفسي. كي يروح الجهاز التنفسي خصه يصيب حاجه اسمها الدفاع. هذا الدفاع حنا عندنا لا بوليس لا جندرمري حاجه تدافع عليك لك تكون قويه. الوغ الجسم تاعنا كاع الناس عندهم هكا فهميه، بسطي اللغه تاعك سهليها، ما تديريش باللي كي تهضري مع واحد سيونتيفيك ولا بسطي لا لونغ تاعك يفهمها وتعجبه. شوف كي يدخل الجسم تاعنا لقلاه يصيب الدفاع تاعنا قوي. شهو الدفاع تاعنا؟ الوغ الدفاع تاعنا هو جهاز المناعه. هذا جهاز المناعه لقلاه يكون فوق. كي يكون قوي كي يكون فوق ينجم يدافع علينا، كي يكون فابل ما يدافعش علينا والفيروس ينجم يقتلنا. تري بيان. كاين صوالح نجمو نديروهم باش نقوي جهاز المناعه. قاعد الهضره كي تهضريها لولدك هضريها له نتيا منك ليه، جمعي حذاك وهضري معاه. الو شنو الصوالح اللي قلنا نديروهم باش يقوونا جهاز المناعه؟ جهاز المناعه يتقوى بالاكل
بالاكل. شت ولدي كي نقول لك كل ديك الحاجه مليحه وتقولي لا ما نبغيهاش، شت كي نقول لك كل لا سوب وتقولي لا، كاع الصوالح اللي نقول لك ملاح يقووا جهاز المناعه. نعطيك اكزامبل ولدي، زيت زيتون، شت زيت زيتون نقول لك كوله ما تاكلهش. الوغ زيت زيتون من اليوم غادي نولو ناكلوه، فهميه هضري معاه، ولا شوف ولدي من اليوم غادي نولو ناكلو زيت زيتون فيه رحب باش نقوو جهاز المناعه. هضري معاه جونتيمون كالممون. هاد لو طون معناتها لا فاسون دو دير سو ميساج، لا فاسون دو بارلي افيك لونفون عندها دور مهم بزاف. اسكو يوصل الميساج و بيان ما يوصلش، هضري معاه بشويه كالممون وتجي له الكلام وعينك في عينه وعندك واحد الثقه بالنفس باش يوصل الميساج. الوغ كنا نهضروا على لي زاليمون. الحاجه الاولى قلنا زيت زيتون. الوغ زيت زيتون مليح بور الجهاز المناعه. الصباح اللي قلنا نغمسو ناكلو. كاين صوالح ما يعجبوناش ولدي بصح ملاح الجهاز المناعه. الوغ اللي قلنا نديرو ايفور نفورسو على رواحنا باش نولو نبغوهم وناكلوهم. والحاجه توجور الحاجه البنينه ما تفيدش، لي فريت بنان ما يفيدو بوالو يضرو. هذه ديرها في حياتك، ديرها في راسك. الوغ زيت زيتون يقوي جهاز المناعه. اللي قلنا ناكلو زيت زيتون نديروه في السلطه اكسيتيرا. على ذكر السلطه ديريها بزيت زيتون. ثاني الثوم مليح لجهاز المناعه، والبصل لي زونيون اوسي. لي زونيون مليح لجهاز المناعه. البصل قطعي البصل في السلطه، ديري حبه ثوم فري بيان سور، فري ماشي مفور ولا نو، فري قطعيه هكا صغير ولا رابيه في السلطه. ديري معدنوس، تعلمي ديك السلطه ديريها صحيه باش تخلي ولدك ياكلها. داكوغ. كاينه حاجه واحده اخرى، البيتخاف. ذو الايام كولوا بزاف البيتخاف تقوي جهاز المناعه. ديريها له قعدي تعدي له هذو لي زاليمون اللي نهضر لك عليهم، عديهم له. قول له كاين زيت زيتون يقوي جهاز المناعه، كاين البيتخاف، كاين لي دات، كاين لي زونيون، كاين كاع الصوالح عديهم له. داكوغ. اونتر بارونتيز راني نفهم فيك انتي كوم ماما، البيتخاف ديريها له بالمايونيز، ديريها له بالفرماج، ديري بيتخاف بزاف ذو اليوم تقوي جهاز المناعه. كاين اوسي لي زورانج، سيترون، كل انواع الحمضيات. باغ اكزومبل ديري له اورانج و سيترون، ديريهم له جو غادي يعجبوه. الا كان بغيتوني ندير لكم دي زيدي على دي روسيت ولا حاجه خلوها لي في الكومونتير اونتر بارونتيز. كيما اليوم باغ اكزومبل جي بريباري ان جو دو سيترون مع اون اورانج، درت لهم ان جو مانيفيك عجبهم. ديري فيه ان بو دو سكر ولا خليهم يشربوا، راهم يستفادوا من الفوائد تاع هذيك الفاكهه. قلنا لي زورانج والسيترون مليح بزاف لجهاز المناعه. كاين اوسي الاخرى لامونت، النعناع، قلتها في الفيديو اللي فات. ديري لامونت، ديريها يمتيزان وعطيها لولادك، هضرت عليها ديجا لا ديرنيير فوا. النعناع. كاين اوسي لي سوب كيما لونتي، كيما البوا كاسي، كيما الشوربه. ديري لهم شوربه، ديري لهم حريره. ذو الايام كثروا لي سوب. علاش؟ هذا الفيروس يموت كي تكون درجه حراره مرتفعه. كاع لا كان تخلهم الفيروس في الحلقه تاعهم وياكلوا ان سوب حاميه مليح لهم، و اون بلوس يهود الجهاز الهضمي. الوغ عطيهم لي سوب، سيفي عليهم باش ياكلوا لي سوب. غادي ياكل لا سوب ما ديريلاش البطاطا، كول لا سوب، مونج لا سوب. غادي نهضروا اوسي على لي زاليمون تاع لي زونفون، شنو نخلوهم ياكلوا، كيش نخلوهم يبغوا هذيك الماكله. تري بيان. كاع هادو الصوالح ملاح الجهاز المناعه، والجهاز المناعه يولي قوي، يولي فار. كي يدخل لنا اي مرض ما نطيحوش، ما نفشلوش، ما نمرضوش، ما نجمو نقاوموا باش بهذاك جهاز الدفاع اللي دافع علينا. وراني فهمت ولدي على عطيته اون ايدي شرح صاري، ماشي يقعد مسكين كيما قال لك كي الاطرش في الزفه ما عارف والو، قاعد في الدار مبلعين عليه علاه كورونا فيروس. شاو كورونا فيروس ما على بالاش. تعلمي تفهمي ولدك، قبضيه، جمعي حذاك، لزيه حذاك وخاطبيه كانه كبير. فهميه شرا صاري، ما تقعديش تعاملي فيه كغريان ما يفهمش. غادي ولدك يولي ما يفهمش ويقعد ما يفهمش. رديه انتي ترديه يفهم. الوغ جيسبر هاد الفيديو تكون فادتكم، وان شاء الله تفيدكم. عطيتها لكم من قلبي، من القلب الى القلب. ان شاء الله تكون فادتكم. بارطاجي لو ماكسيموم وباش تعمل فائده وباش تشجعوني اون بليس. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.